الطريقة الصحيحة لتغيير باسورد الواي فاي وعمل إخفاء لشبكة الواي فاي وتغيير اسم شبكة الواي فاي. الراوتر اللي احنا بنتكلم عنه موديل H188A. يعني حضرتك لو عندك الراوتر ده اللي هو موديل H188A فهو الشرح ليك. مش هتختلف بقى شركة اورنج فودافون اتصالات عشان الراوتر هو الموديل، يعني هو السيستم، يعني هو H188A. تمام. طبعا لو لسه جديد معانا في القناه ادخل اشترك في القناه وفعل زر الجرس على الكل، سيب لي كومنت اسفل الفيديو لو حصلت معاك اي مشكله تقدر تتواصل معايا ونحل المشكله مع بعض. تمام. طيب ازاي بقى اقدر اعمل الخطوات دي؟ كل اللي عليك هتفتح المتصفح بتاعك. طبعا انا شارح النهارده من خلال جهاز الكمبيوتر، تمام، ولكن مفيش اختلاف خالص لو انت هتعمل الخطوات ديت من على الموبايل او من على الكمبيوتر. يعني بالبلدي كده الخطوات اللي انا هعملها هنا على الكمبيوتر هي نفس الخطوات على الموبايل. على الكمبيوتر فاتح متصفح، حضرتك على الموبايل هتفتح برضو متصفح وهتمشي معايا بخطوة خطوة، هي مفيش اختلاف خالص. تمام. كل اللي علينا هنبدأ نكتب 192.168.1.1 هو الانتر، هيبدأ يفتح معايا بالشكل ده. لو جالك اعدادات متقدمه زي او جالك متقدم او جالك اعدادات بس اضغط عليها. بعد كده هتقول متابعه الى 192.168.1.1 هتضغط عليها، هيبدا يفتح معاك بالشكل هنا. تمام. هنا بيطلب منك يوزر نيم وباسورد. اليوزر نيم والباسورد هتلاقيهم عندك في ظهر الراوتر، هنكتبهم ونرجع لكم تاني. ورجعنا لكم تاني بعد ما كتبنا اليوزر نيم والباسورد اللي في ظهر الراوتر. كل اللي علينا هنضغط على لوج ان. بعد كده يا شباب لو جات لي الصفحه دي هقول لها تخطي. لو انت عامل ريست للراوتر هيجي لك الصفحه دي طبيعي، فانت اعمل لها تخطي على طول. تمام. هيبدا يظهر معاك بالشكل ده كده. كل اللي علينا طبعا انا هقلب اللغه الانجليزيه عشان انا بحب اشتغل على اللغه الانجليزيه اكتر. هنا هنختار حاجه اسمها لوكال نتورك. لوكال نتورك هنضغط عليها. بعد كده هنختار حاجه اسمها WLAN هنضغط عليها. بعد كده هنختار حاجه اسمها WLAN SSID configuration هنبدأ نضغط عليها. هيبدأ يظهر معايا الشبكات بتاعتي، شبكة 1 لحد 8، من شبكة 1 لحد 8. طبعا الراوتر ده بيبث شبكتين 2.4 وال 5 جيجا هرتز. هنا 2.4 انا مفعلها، ال 5 جيجا هرتز انا قافلها. تمام. عشان 2.4 المدى بتاعها اعلى واكتر وبيجيب من مسافات اكتر. تمام. طيب هنا طبعا اس اس دي 1 و2 و3 و4 خاصه ب 2.4، اما 5 و6 و7 و8 خاصه بال 5 جيجا هرتز. تمام. انا مثلا ممكن اجي عند شبكه رقم اس اس اي دي 3. اول حاجه هبدا اعمل لها اون، هفعلها بالشكل ده. عملت لها اون واتفعلت بالشكل معايا ده كده، انا فعلت الشبكه عشان ابدا اعمل عليها الاعدادات وتبدا تظهر للاجهزه اللي هي بتلقط واي فاي. هنا يا شباب حاجه اسمها اس اس اي دي نيم. اس اس اي دي نيم دي خاصه باسم الشبكه. اسم الشبكه بتاعتي عمرو، انا ممكن اخليها وليكن اسم الشبكه بتاعتي وليكن احمد. تمام. احمد. اخليها بقى كابيتال اخليها سمول، ممكن اخليها ايه مثلا وليكن عفوا اخليها سمول احمد. ثواني نخليها مثلا احمد. تمام كده. اس اس اي دي نيم كتبتها اسمها احمد كده. الشبكه بتاعتي احمد، غيرتها من اسم عمرو الى اسم احمد. تمام. تقدر تكتب انت اي اسم عادي مفيش اي مشكله، ولكن انا اخليها احمد. تمام. بس كده انا غيرت اسم شبكه الواي فاي. تمام. هنا اس اس اي دي هايد. ايه هي اس اس اي دي هايد؟ اس اس اي دي هايد دي خاصه باخفاء الشبكه. لو حضرتك حابب تعمل اخفاء لشبكه الواي فاي فكل اللي عليك هتبدا تعمل على اون كده، يبقى انا عملت اخفاء لشبكه الواي فاي. طب انا عايز اخلي الشبكه تظهر لاي حد، هعمل اوف كده. الشبكه بتاعتي ظاهره لاي جهاز بيلوت واي فاي. عايز اعمل اخفاء لشبكه الواي فاي تاني، هبدا احدد على اون. تمام. بالشكل كده. بعد كده هاجي هنا واختار تاني خيار. بعد كده هاجي هنا عند الباسورد، انا ممكن اكتب اي حاجه في الباسورد. طيب انا مش عارف انا كتبت الباسورد بتاعي ايه. هل الباسورد بتاعي حرف زياده، حرف ناقص؟ فانا خايف بعد كده اجي افتح الواي فاي ما يفتحش معايا. طيب اعمل ايه؟ هضغط هنا على شو باسورد. تمام. هنا الباسورد اهو شو باسورد. يبقى انا هبدا اكتب مثلا وليكن عمرو مثلا 1 2 3
حرف الاي كابيتال كده سترونج. كده كلمة المرور او عفوا الباسورد بتاع الواي فاي كده بقى سترونج، يعني كلمة قوية. تمام. طيب هتيجي هنا تقول لي انت عامل 5 ليه؟ هنا هي في الطبيعة هتلاقي عندك 32، هي ما ينفعش تكون، حتى ما ينفعش تكون 33، لو عملت كده ما ينفعش. هنا 32. طب ايه هي 32؟ هنا هتلاقي ظهر عندك 32. هنا الراوتر بيقدر يشيل في نفس الدقيقة 32 جهاز يتصل في نفس الدقيقة. يعني لو في 32 جهاز داخلين على الواي فاي في نفس الدقيقة او في نفس الثانية يقدر يتصل. طب لو جه 33 عشان يدخل مش هيعرف يدخل، لازم واحد يخرج وده يدخل مكانه. تمام. يعني بالبلدي كده الراوتر يقدر يشغل 32 جهاز بيلقط واي فاي في نفس الثانيه. تمام. طب انا ممكن اخليها 5 اجهزه بس، يبقى 5 اجهزه بس اللي هيكونوا متصلين في نفس الثانيه. عملت 5 اشخاص بس، ال5 اشخاص دول يقدروا يتصلوا بالواي فاي في نفس الثانيه. جه السادس عشان يخش مش هيعرف يدخل، لازم واحد يخرج وده يدخل مكانه، لان انا اخري 5 اجهزه. تمام. بعد كده اضغط على ابلاي بس كده. طبعا لو عجبك بقى الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل، واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم.